ده الليفل الاصعب من تمرينه الاير بلين روتيشن، وده بيعملها وهو واقف على رجله من غير ما يسند على الحيطه. هيبدا ان هو يعمل سنجل ليج ديد ليفت، وبعدين هيبدا الروتيشن من الهيب اللي هو واقف عليه الشمال كده، هو بيعمل اكسترنال روتيشن، والعكس بيشتغل على الانترنال روتيشن. واهم حاجه ان انا اركز ان الركبه دي ما تدخلش لجوه وهو شغال، ده عن طريق ان هو بيشتغل او بيطلب استابيليتي عاليه من الهيب اللي هو واقف عليه.